ساسا، صعد عنكم سفاح بن قعقاع فرقة الرئاسة، تعطيكم عز الحسنة من قصير المدينة الراسة، فوق الكحاب كفوكم ونشوف يضرب على انفاسه. وهذا المايك يصعد لعيون التنين السوري، واللي صوته عليه يعلى بيعك السم مثل عنابة احلى، اشتعك السم واكبه بالسلة، يعني خواتكم حتى عتلا اضربكم واحدكم عين خلي يسقي هاتي ينزل له. تعال انت ابن القعبة بسيف الادلبي، انت كلك فرخ تلم جروحك ما تجيب مستواي، تصعد علي ما تبقى جواي، لا اضرب امك عيرة خلي يقول لك شنو هذا عيرة مثل الضاي، لازم اعطي امك حتى الواي فاي، يعني شو امك بالناي، انت كلك فرخ تجيب ابن القعبة باقي وراي، ها وراي ابن القعبة. تعال ابن المنيوكة حمود الادلبي، اول شي انت كلك فرخ طالع من جوا دينا، وثاني شي امك كحبة واسمها بردينا، لا اضرب عيرة واقول لك لا هذه تطنق علينا، ترى احنا عمامكم ما حد يقدر يلاوينا، اطبع على المدينة واقول لكم وين اللي عادينا، اللي عادينا عشان عنابة مو بس تشينا. تعال انت ابن القعبة بسيف الادلبي، ولك عاني عمك سفاح ابن القلعة اذا ما عندك علم، هاي سفاح ابن القلعة اللي ما حد جايب خضوع، ابيقى افرقا ما مسموعة، ابلعك عينك خلي كلماتك ما مسموعة، يعني يجي اختك هي القعبة الدلوعة، القى عمك غير وخالد تقول اي هذه من الزورة، وتقول لي يا سفاح عينك ايش قد روعة، السمك ابن النياشة صار اضخم من الدلوعة. اي ولكم ولد الكحاط على بربكم يا اخوة التنيج. تعال من المنيوكة انت ابو سيف الادلبي، انا اياك وامك سفاح ابن قائد ما عندك علم، انا يجي امك بشارع المعلم التعطيس خواتك الفيلم، لا القى امك عيب تاج راس وحش الزلم، عشان تعطي زوجتك بالقلم، ابن القعبة الكبو بيكم ما يجيب مستوى حتى بالحلم. عطيس خواتكم شلع شلع بالنعاية كحاب ولد الكحاب، ها؟ يابا يعني مرة القيادة، تعيش خواتكم وهي قحبة الوادي ابتع خواتكم على الوسادة، او ابلع امهاتكم العيال السادة، لا اضرب خواتكم حتى بالوريدة، لا اصبغ خواتكم عيال خلي يصيح يكاف ويطبعد علينا العادة. الله شاهد ولد القحبة سفاح ابن قلعة تاج راسكم تاج راس اهلكم ولد الكحاب. وعلى المايك ارجع واقول يصعد لعيون ابن ام التنين السوري، لا حد يفكر يجيب خضوعه، اخوة المنيوكة ابو سيف الادلبي، اذا اسمع صوتك علي لا اجل طيز امك بعد لازمة راحت على الحلة ابن القحبة، ها؟ شاو.